شفت شي في طريقك وعجبك شله. حبايبي الله يعطيكم الصحة والعافية يا رب، وركز معايا. وطبختنا اليوم استثنائية خطيرة لذيذة استثنائية ما في زيها، خصوصا لعشاق البحريات. اليوم راح نعمل المطفاية اليمنية. المطفاية اليمنية احنا نقول لها بالشرقية بطفي، هم يقولوا لها هناك مطفاية. شلون؟ أكلة مرة بسيطة. أهم حاجة فيها معجون البسباس العدني. شايف البسباس العدني هذا البسباس يا جماعة الخير هو عبارة عن فلفل، راح نغطسه في الموية ليلة أو فترة بسيطة إلين ما يذبل شويتين معانا، بعدين نخلط يطلع معانا كذا معجون جدا جميل. هذا راح نعمل فيه صوص مع شوية بهارات مع التمر الهندي، وبعدين راح ندهن فيه ايش؟ سمك. السمك عاد تبغى كنعد، لازم كنعد. مطفاية يعني تجيب كنعد يا جماعة الخير. هندهن الكنعد بالبهارات والمعجون اللي احنا سويناه. وانا عشان اعمل بالانس، هذه لمستي انا الخاصة، ما يحتاج تسويها. لما بغيت احط كذا شوية دبس رمان عشان اخفف الحلاوة واعمل بالانس للحموضة. وبعدين ادهن فيها السمك، ححطها على الصاج تنقلي شويتين، تاخذ تشويحة وادخلها فرن. في نفس الزيت حق السمك راح اعمل كشنة الخضروات، فيها البصل، فيها الفلفل، فيها فلفل كثير يا جماعة، فيها البصل، الفلفل، التمر الهندي، معجون الطماطم، الخضروات الحلوة هذه. بعدين احط مويه اسبكها اخليها تتسبك، بعدين ارجع انزل معاها الكنعدايه الجميله اللي انا شويتها في البدايه، تتسبك شويتين وخلاص كذا المطفايه صارت جاهزه. ناكلها مع ايش؟ احلى حاجه الرز الابيض النثري. وشوف الحبه النثريه هذه، رز ابيض يعني فاتح كذا، يبغالك مع الدهن، يبغالك كذا سمنه لذيذه تطبخ فيها الرز الابيض وتطلع لك بريحه. لا تحط هيل لا تحط، خليك كذا بالدهن، دهن السمنه كذا، ابغاك تشمه كذا لما ترفع الرزه في يدك كذا تتفلفل يا سيدي. هي ذي حط عليها الكنعده المطفايه ومع المرق حقها صبصب وتاكل، ويا سلام احلى طبخه. يسعد دينك ابو الهش، يسعد دينك ابو الهش. وهذه نقول عليها الله الله. ضمن وصفاتنا اليمنيه نقول بسم الله نبدا. بس لحظه، عندك المنشفه نحطها ونبدا. يحيى عمر قال يا طرفي لما تسهر، شفت شي في طريقك وعجبك شله. إن كان عادك غريب ما تعرف البندر، إن كان عادك غريب ما تعرف البندر، إذا دخلت المدينة قل بسم الله. أتبع هوى البيضة جملة وأعشق الأخضر، وساير السمر والأحمر كذا خلة. أسمر مع البيض كم يحلى به المسمر، أسمر مع البيض كم يحلى به المسمر، والشمع يزهى إذا شاف البهاء مثله. الخضرة دلة وفيهم نفحة العنبر، الخضرة دلة وفيهم نفحة العنبر.